السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحيحه لاباس؟ ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال بحول الله. هذا النهار جيت نوجد لكم واحد الدواء تيصلح للسعال، الكحه اللي فيه الكحه يدير هذا الدواء هذا ان شاء الله يولي لاباس. انا جربته ليا انا بالخصوص، جربته ليا ولقيت المفعول ديالو مزيان، وان شاء الله قلت نشارك معكم هاد الوصفه. ان شاء الله تستافدوا منها نتوما بحول الله. وهاد الوصفه كتحتاج لنا الشريحه والثومه، ثومه خضراء، دريسات ديال الثومه والشريحه. الشريحه راني غسلتها مزيان من الغبره وحليتها بحال هكذا، حليت لها الفم ديالها باش ان شاء الله غندير فيها الثومه، وغادي نوجد لكم هاد الوصفه هذه ان شاء الله. غادي نبدا ان شاء الله على بركه الله باش ما نطولش عليكم. غادي ناخذ الشريحه وغادي ندير في قلب منها واحد الريس ديال الثومه، وغادي نسدها بحال هكذا وغادي نحطها في الكسكاس. باش ان شاء الله غنديرهم يتبخروا حتى طيب لينا هاد الثومه اللي في الداخل. ان شاء الله عاد نحيدوها نطفيو عليها. غادي نصاوبوا هاد الثومه على حساب هاد الشريحه. الا كانت صغيره نديرو فيها ضريس صغير، كانت كبيره شويه نديرو فيها شويه راس كبير. كنبقاو غاديين مع هاد الشريحه بحال هكذا، كنعمروها بالثومه وكنسدوها نحطوها في الكسكاس حتى كنساليوها. انا حليت بعدا هذه باش سهلت عليا، غسلتها درت لها شويه ديال الماء سخون وغسلتها مزيان داك التراب وداك الشيء اللي كيكون فيها، وحليتها بالموس بالسكين، حليتها باش تسهل عليكم ملي تبغيو ديروا فيها الثومه. حقاش كتكون شي شويه قاصحه، خصنا نرطبوها شي شويه بالماء سخون، ومنها نيت نحيدو داك الغبره وداك الشوائب اللي كيكونوا فيها، داك التراب وداك الشيء. ايوا غادي نكملوها ان شاء الله بحال هكذا كلها. غادي نديرو فيها تنساليو هذا المقدار اللي عندنا ديال الشريحه والثومه ان شاء الله، وغادي نديرها تبخر. من بعد ما ساليت الكميه اللي عندي ديال الشريحه عمرتها بالثومه، انا دابا غادي نديرها ان شاء الله تبخر حتى نولي لكم ان شاء الله. من بعد ما تبخرت ليا الشريحه مع الثومه، غادي ناخذ واحد القرعه ديال الدجاج، ناخذ واحد القرعه ديال الدجاج بحال هكذا تكون كبيره على حساب هاد المقدار اللي عندنا ديال الشريحه والثومه، وغادي نديروها هنايا. القرعه اللي غادي تغسلنا هادشي كامل، واخا بركنا عليها شي شويه ماشي مشكل، كنبقاو نزيدو الزيت البلديه بشويه حتى كتهبط لينا لتحت. اللي غتبقى لينا فيها هاد الشريحه اللي كتبقى مرقده في هذا الزيت.
صافي ها هي عمرات لينا القرعه بحال هكذا. سمحوا لي هانتوما كتشوفوا الزيت ها هي عمرات في القرعه وتغطات لينا من الفوق. وكنحتفظوا بهذا بها، كنخليوها كنبقاو ناخذوا منها في الصباح وفي العشيه، ناكلوا منها حبه في الصباح وحبه في العشيه حتى ما كتبقاش فينا الكحه ان شاء الله وتوليو لاباس. ايوا ان شاء الله نتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتفيدكم وديروا المفعول ديالها. انا راه نجربها هي اللي برات لي السعال الكحه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفه. وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي في القناه ديالي وديروا جيم باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وبالصحه والراحه الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم في امان الله.